سبحان مغير الاحوال. اهو مرتضى منصور بعد ما كان عامل نادي الزمالك عزبه ليه هو وولاده يعمل فيها ما بدأ، يدخل اللي على مزاجه وما يدخلش اللي على مزاجه، ويروح يشتم الاعضاء والعضوات اقذر واقبح الشتائم. هو نفسه النهارده بقى ممنوع من دخول النادي واسقطت عضويته، وكمان المجلس الحالي بيفصل له ماده على مقاسه هو عشان تمنعه من الترشح لرئاسه نادي الزمالك مستقبلا. انا مش عارف ايه المستقبل اللي عند مرتضى منصور لسه، هو تجاوز ال70 تقريبا. المجلس الحالي عاوز يعمل ماده تكون في اللائحه الخاصه بالترشح لمجلس او لرئاسه مجلس الزمالك، يعني مجلس اداره الزمالك، تمنع اي حد مسجون او كان مسجون حتى لو رد اليه اعتبار انه يترشح لرئاسه نادي الزمالك. طبعا الكلام ده مقصود به طبعا هو مرتضى منصور، وسبحان الله تسقط عضويته امبارح ويروح النهارده مرتضى منصور. وسبحان الله كان هو دايما طايح ورا الخطيب، شتيمه بالتصريح وبالتلميح، وياما حيفا برضه ورا الخطيب ان انا بمد ايدي بالسلام، تعالى نحط ايدينا في ايدين بعض والكلام ده كله. الخطيب ما وافقش خالص ولا حط ايده في ايد مرتضى منصور. وفي المكتب اللي مرتضى منصور كان عامل عليه يافطه ليه، شفنا اليافطه بتاعته تنداس بالجزم، صوره شهيره جدا منشوره على صفحات وجروبات كتير. في الوقت اللي اسم مرتضى منصور بينداس بالجزم يروح فيه الخطيب نادي الزمالك ويستقبل استقبال الزعماء. ده مش استقبال ابدا رئيس نادي، رئيس نادي يعني راجل بتاع ترفيه مش ذات قيمه كبيره قوي يعني ولا حاجه في الحياه العامه. يستقبل الاستقبال الرهيب ده استقبال زعماء، سجادات حمراء طويله وصحفيين ما لهمش اخر، ووسع يا جدع. انا لو رئيس كنت غير من استقبال الخطيب ده. وكمان هو ماشي برضه توديع عالمي، مغادره زعيم برضه. انا رايي ان الكوره في الاول والاخر هي ترفيه، وما يجبش ابدا ان احنا نحملها اكتر من حجمها، الا ان لازم الترفيه ده يكون بادب زي ما المجلس الحالي للزمالك بيعمل. مجلس كويس، ناس محترمين مؤدبين مش شتامين ما بيغلطوش، ده بالعكس ناس بتقدر قيمه الناس اللي قصادها. هو انا المنافس ليا مش معناه ان هو عدوي، احنا في منافسه، الشاطر المستعد اكتر اللي بيجتهد اكتر هو اللي هيفوز، ما احناش اعداء. حاجه كويسه جدا من اعضاء الزمالك، طبعا انا اقصد اعضاء مجلس الاداره يعني، وطبعا كل العائلين من المشجعين، مالناش دعوه بالمجموعه اللي دماغها هناك. نتمنى ان روح الاحترام تفضل تكون متواجده. انا مش عاوز اقول الحب ونقعد نحضن في بعض، مش نتجوز بعض، احنا عاوزين يكون في بيننا وبين بعض احترام، منافسه شرسه، عاوزين المنافسه تكون شرسه عشان احنا جمهور نستمتع باللعب، نقعد قدام التلفزيون نتفرج على كوره نكون مستمتعين بمنظر اللعيبه. انا اهلاوي ولما بشوف لقطات او ماتشات قديمه بين الاهلي والزمالك قديمه بستمتع ان فرقه الزمالك لعيبه حلوه كانت بتلعب حلو وكانت بتبقى حاطه على الاهلي في الاوقات اللي كانت بتبقى حاطه فيها على الاهلي، يعني انا ببقى مستمتع لان انا مش واخد الاهلي ان هو اكل عيش وان الزملكاويه دول اعداء. انا عاوز استمتع بالكوره اللي بتتلعب كويس، مش عاوز اقعد ساعه ونص قدام ماتش ما فيهوش لعب او لعب من جانب واحد، رغم ان انا اهلاوي. بس لما كنت بشوف فرقه الاهلي وهم قاعدين يقسموا بينهم وبين بعض ويمرروا الكرة بينهم وبين بعض 18 نقله و25 نقله و33 نقله، ما كنتش ببقى مبسوط قوي يعني، لان انا مش لاقي خصم قوي قصاد. انا انا يا مشجع عاوز الاقي فرقه حلوه قصادها فرقه تانية حلوه، اتفرج استمتع الساعه ونص اللي انا قاعد قدام التلفزيون استمتع به، مش كل يوم والتاني اسمع وداني توجعني من الفاظ قميئه وقبيحه. ربنا يوفق الكل يا رب للخير. السلام عليكم.